السلام عليكم شباب، هذا جلتش بدرايفر عشان انزل جوا البحر. بس يا اخي مشكلة سيارة كثيرة، لازم هذا المربع الابيض على الاسود اللي قدامي لازم اصدمه عشان انزل تحت. بس لازم اسوي تجارب، لازم 200 مرة. Easy. شباب هذا هو الجلتش، لازم اول ما توصل هنا ترجع ما تتقدم، تقدم شباب بغيت انا ارقى وانت بتصدم في هذا الشارع، من احتمال كبير تطلع. تمشي من هنا مرة واخيرا وانت بتجي تحت الكوبري، اذا جيت برقيك. الحين انا تحت البحر. Wake up, people coming through. يعني عندك هذا الجبل اقدر ادخل عادي. ما يصير اي شيء، بس انت بتجي تحت الكوبري. السلام عليكم، مع السلامة يا شباب، معكم عبد الله سليمان عيسى.